السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي كل سنة وانتم طيبين. ان شاء الله النهاردة هنبدأ مع بعض منهج البيولوجي. طبعا طلبة السكندري 1 بالنسبة لهم احنا لسه جايين من بريب 3 وكنا بناخد ساينس بس. احنا السنة دي هناخد ساينس متقسم بال 3 ديفيجن بتوعه. ان شاء الله انا هكون معاكم في البيولوجي. يونت 1 ليسون 1 بيتكلم عن حاجة اسمها chemical basis of life. يعني ايه chemical basis of life؟ قال لي ان اللايف بادي او البادي اوف living organisms consist of، دايما نقول لي في حاجات اصغر منه. انا دايما اشوف كل حاجه كبيره اصلها اصلا حاجه صغيره. فلو انا اعتبرت الصوره اللي قدامي ديت ده البادي اوف living organisms. البادي اللي قدامي دوت consist of a group of system. a group of system. وكل سيستم جوه البادي دوت a group of organs. a group of organs. يبقى البادي a group of system والسيستم a group of organs. والاورجنز دي a group of tissue والتيشو a group of cells. وجوه السيلز في حاجه اسمها organelles، حاجه اصغر منها. والاورجانيلز دي جواها ايه؟ جواها molecules. المولكيولز دي اللي جواها هي دي اللي هنبتدي ندرسها وندرس انواعها. يبقى انا كده عايزه اقول ان البادي a group of system a group of organs. الاورجنز a group of tissue a group of cells a group of organelles. والاورجانيلز a group of molecules. والمولكيولز a group of atoms. الاورجانيلز هي العضيات، يعني حاجة تصغير عضي، يعني هي المصغر بتاع organ دي عضو كبير، organelles دي الأصغر منها. يبقى البادي system organ tissue cell وبعد كده organelles وبعد كده molecules وبعد كده atoms. طيب ايه انواع المولكيولز اللي انا هدرسها؟ انا هدرس نوعين من انواع المولكيولز، عندي الاورجانيك وان اورجانيك. المولكيولز اللي هي الاورجانيك ديت بتبقى large size، حجمها كبير، ومينلي contain كربون وهيدروجين، لازم يكون فيها كربون وهيدروجين. يعني مثلا اقول لك CH4 تقول لي ده مين؟ تقول لي ده اورجانيك خلاص. وكلهم biological macromolecules. كلمة ماكرو يعني كبيرة، ماكرو يعني حجمها كبير. لكن الان اورجانيك زي doesn't often contain carbon، مش لازم يكون فيها كربون، يعني مش شرط من شروطها. يبقى انا عندي الاورجانيك molecules والان اورجانيك molecules. يبقى they are large size، حجمهم كبير. زي مين؟ قال لي الاكزامبلز بتاعت الاورجانيك molecules اللي هي الكربوهيدرات، ليبيدز، بروتين، نيوكليك اسيد. يبقى المولكيولز ديت اللي هي مين؟ كربوهيدرات، ليبيدز، بروتين، نيوكليك اسيد. طب بالنسبه للان اورجانيك اللي هي مش doesn't often او don't often contain carbon، الووتر والمينرال سولت. الووتر والمينرال سولتس. طيب هناخد ايه احنا من الكلام ده؟ احنا هناخد الاورجانيك اللي هم الكربوهيدرات والليبيدز والبروتين والنيوكليك اسيد. هم الاربعه دولت اللي هم اصلا اول فور ليسونز عندنا. احنا ان شاء الله النهارده هناخد الكربوهيدرات. انا بس عايزاك تبقى مميز ان انا مثلا لما اقول لك CH4 تقول لي ده اورجانيك. طب لما اقول لك CO2، طب ما هو في كربون اهو بس ما فيهوش هيدروجين، يبقى اقول عليه ان اورجانيك. طب H2O فيها هيدروجين وما فيهاش كربون، تبقى ان اورجانيك. يبقى mainly الاورجانيك كونتين كربون وهيدروجين. طيب هنبقى نرجع للسؤال ده. يبقى يعني ايه دلوقتي biological macromolecules؟ دي حاجه اسمها بوليمر كبيره. يعني انا دلوقتي لو بصيت هنا هلاقي ان انا قدامي مثلا دي كانها دي اتومز كتيره خلاص، وهنا الاتومز دي حصل لها ايوه طبعا حد بيقول لي ان هم عملوا بوند، ارتبطوا مع بعض، يعني عملوا combination. الكومباينيشن ده اللي حصل اسمه polymerization. اسمه ايه؟ polymerization. يبقى انا كان عندي حاجه اسمها monomers كتير مفككين عن بعض، لما ارتبطوا مع بعض سميناهم polymer. يبقى مونيمر، مونو يعني واحد، ولما اتجمعوا مع بعض بقى اسمهم polymer كتير. يبقى دي اسمها monomer ودي اسمها polymer. المونيمر دوت بيبقى 1 molecules او 1 atom واتجمعوا مع بعض بقوا اسمهم بوليمر. طب البروسيس اللي حصلت دي اسمها ايه؟ اكتب ايه على الارو اللي عندي ده؟ هكتب عليه كلمة polymerization. يعني ايه polymerization؟ يعني combination of monomer to give polymer. combination of monomer to give polymer. يبقى معنى كده polymerization combination of monomer to give polymer. مين هما البوليمر اللي احنا هناخدهم؟ قلنا الكربوهيدرات والليبيدز والبروتين والنيوكليك اسيد. طيب وكل واحده من الكربوهيدرات والليبيدز والبروتين والنيوكليك اسيد عندها عندها مونيمر صغير اتكونت منه. يعني مثلا الكربوهيدرات مين المونيمر بتاعها؟ حاجه اسمها مونوساكرايدز. مونوساكرايدز. طب بالنسبه للبروتين امينو اسيد. طب بالنسبه للليبيدز فاتي اسيد.
طب بالنسبة للنيوكليك أسيد نيوكليوتايد. كل واحدة من دول هناخدها بقى بالتفصيل، بس اللي أنا عايزة أوصل له دلوقتي إن أنا كل اللي بدرسهم دولت عبارة عن إيه؟ ماكرو مولكيول. عبارة عن إيه؟ ماكرو مولكيول، يعني كبار، وكونسيست اوف إيه؟ مونيمر، صغيرين. كل واحدة كبيرة أصلها هي حاجة صغيرة. يعني أنا لو جيت أعمل definition دلوقتي للكربوهيدرات هقول يعني إيه كربوهيدرات؟ They are biological macromolecule. They are biological macromolecule polymer that made up of a many monomers اللي هم ال smaller molecules بتاعتها called a monosaccharides. called a monosaccharides. monosaccharides. يبقى أبسط حاجة للكربوهيدرات هي مين؟ monosaccharides. طيب المونوساكرايد is the simplest type of carbohydrates. طيب الاستراكشر بتاعه عبارة عن ايه؟ قال لي المونوساكرايد contain carbon hydrogen oxygen. carbon hydrogen oxygen. طيب الريشيو بتاعتهم كام؟ قال لي 1 to 1، يعني كل واحدة كربون قصادها 2 هيدروجين قصادها 1 اكسجين. يعني مثلا لو انا حاطه C2 يبقى ال H هتبقى كام؟ 4 وال O 2. طب انا حاطه 3 C3 يبقى ال H كام؟ 6 وال O 3. الريشيو دي ثابته؟ 1 to 1 CHO. طيب الكربوهيدرات متقسمة لنوعين هناخدهم دلوقتي اللي هما simple sugar و complex sugar. ده according to the properties، على حسب الصفات بتاعتهم. بس احنا متقسمين جوه السمبل لمونوساكرايدز، دايساكرايدز، بوليساكرايدز، وهناخد كل example منهم. classification of carbohydrates. الكلاسيفيكيشن according to their a molecular structure، على حسب التركيب بتاعهم. طب قسمناهم ايه؟ simple sugar و complex sugar. السمبل شوجر قسمناهم لحاجتين، مونوساكرايدز ودايساكرايدز، وهناخد اكزامبل كل واحده فيهم. والكومبلكس شوجر قسمناهم لايه او سميناهم ايه؟ سميناهم البوليساكرايدز. خلي بالكم بولي يعني كتير. طيب how can you differentiate between simple sugar and the complex sugar according to their properties؟ انا هعمل ايه؟ هنجيب two glasses، put in one of them the first one put a spoon of sugar, in the another one put a spoon of starch. الستارش هو النشا اللي في البيت عندنا. and wait for 1 minute or 2 minutes. ايه الobservation بتاعك على التو glasses دولت؟ the first one will ايه؟ yes, the first one sugar dissolve in water. in the first one sugar dissolve in water, and this glass has a sweaty test. And why this sugar dissolve in water? Sugar dissolve in water because it has low molecular weight. It has low molecular weight, so can dissolve in water. But in the starch can't dissolve in water, insoluble in water, because it has high molecular weight, so it will precipitate in the cup or in the glass and have no sweaty test. Example of simple sugar as monosaccharides and disaccharides. Monosaccharides like glucose, the grape sugar is the first one in giving energy, and fructose sugar, fruit sugar, galactose, ribose sugar ده enter in the structure of DNA and RNA في النيوكليك acid عامة، يعني هو في ال RNA، وهو contain 5 carbon عشان هتلاقوها متكررة معاكم في الأسئلة. Disaccharides contain lactose sugar. Lactose sugar is a milk sugar. Maltose sugar, it is a malt sugar اللي هو الشعير. Sucrose sugar. This example of monosaccharides and disaccharides. How to compare between monosaccharides and disaccharides? Monosaccharides, they are made up of one molecule only. Consists of 3 or 6 atoms. From 3 to 6, this range. 3, 4, 5, 6 carbon atoms, these monosaccharides. More than monosaccharides, and monosaccharides give disaccharides. Disaccharides consist of 2 molecules of a monosaccharides. يبقى 2 molecules of monosaccharides linked together give disaccharides. Example of monosaccharides قلنا glucose, fructose, galactose, ribose. Disaccharides consist of a 2 من المونوسaccharides، وكل الدايساكرايدز اللي عندي
اساسا لازم البيزك عندهم يكون فيهم جلوكوز، يكون فيهم ايه؟ جلوكوز. يعني اللاكتوز جلوكوز بلس جلاكتوز. طب المالتوز جلوكوز اند جلوكوز. طب السكروز جلوكوز اند فركتوز. So the basic unit or the basic monosaccharide is glucose. Okay. What is the role of monosaccharides in energy production? The stored energy in the chemical bond in glucose breaking down glucose when you eat any sugar give your energy, fast source of energy, fast source of energy, glucose or carbohydrates, fast source of energy. What's happened? Breaking the bond in the glucose, and this breaking bond give energy. This energy released in the form of ATP. ATP ده الكاين، عملة بنتعامل بيها جوه السيل. يعني انا مثلا اسألك how much do you have the money، فتقولي 5 pounds 3 pounds 6 pounds. اما اقولك how many energy do you have، هتقولي 3 ATP 4 ATP 5 ATP. So ATP mean the amount of energy. ATP the symbol adenosine A triphosphate. ATP adenosine triphosphate. Triphosphate because it consists of 3 phosphate group. The carbohydrates is a fast source of obtaining energy and used in storing energy in the body. How storing energy? In carbohydrates stored in the plant as starch. Carbohydrates, starch, use carbohydrates, make photosynthesis process and produce carbohydrates. These carbohydrates, when excess amount, storing in the plant as starch. But in the animal and the human, when you eat sugar, a lot of sugar, a lot of carbohydrates, the excess amount of carbohydrates will store in your liver and muscle, in the form of glycogen, in the form of glycogen. So the carbohydrate stored in the plant as starch, stored in the animal and human as glycogen. And carbohydrates enter in the structure of cell membrane. Cell membrane, do you remember plant cell and animal cell? Cell wall. Yes, the plant cell has cell wall and plasma membrane, two membranes from outside. And animal cell contain cell wall only and plant cell. Plant cell contain cell wall and plasma membrane, but animal cell contain plasma membrane only. This cell wall in the plant consists of cellulose. Cellulose is the complex sugar. complex sugar احنا قلنا cellulose وستارش وقلنا معاهم جلايكوجين. الستارش اللي هو stored في البلانت والجلايكوجين stored في الانيمال والهيومن والcellulose used in making cell wall. Okay, so the carbohydrates enter in the structure of the cell membrane and cell protoplasm. How can you test starch? How can you test starch? Starch can test in the lab by using blue Bendict reagent. blue Bendict reagent. reagent هنا بمعنى كاشف، حاجة أنا بعمل بيها تest للستارش عشان أعرف مثلا test tube. I have 3 test tube. One of them sugar solution, starch solution, salty solution, and use Bendict reagent blue by put some drops in each one. When the color change from blue to orange, this means this tube contains sugar. When the color change from blue to orange, this tube contain yes sugar. Uses بقى applicable part in the life. This Bendict agent used in the lab to test the sugar and glucose in the blood and urine for diabetic disease. الناس اللي عندها سكر بيروحوا يعملوا تحاليل. طبعا المفروض نسبة السكريات ما تزيدش في البلاد او في اليورين بتاعهم لنسبة كبيرة. فهو ابتدي يحلل لو لا قدر الله وصلت لليورين او وصلت للبلاد، يعني كان السكر بتاعه عالي جدا، فهو ابتدي يحلل بالبلو باندكتور agent. If the color change from blue to orange so it's positive. طبعا اهم النصايح انت you have to advise الناس اللي عندها diabetic او اللي عندها obese يعني سمنة على فكرة must keep themselves away from eating sugary and starch food. اول حاجة لا ما تاكلش starch food كتير. هقول لكم ليه.
الستارش فود لو انا قللت الكربوهيدرات بتاعتي عشان الناس اللي عايزه تعمل ريجيم، لو احنا قللنا الكربوهيدرات بتاعتنا بالتالي جسمي يبقى مش هيلاقي سورس اوف انرجي، لان هو بيبقى اسهل له الفاست سورس اوف انرجي بتاعه هو الكربوهيدرات. هو مش هيلاقي الكربوهيدرات دي، فيبتدي يروح فين؟ يبتدي يدور على الليبتس. على فكره الليبتس الدهون بتدي كميه انرجي عاليه جدا، بس هو الجسم ما بيروح لهاش غير وقت ما لما ما بيلاقيش ايه، لما يكون ما فيش قدامه كربوهيدرات يبتدي يروح ويبتدي يعمل ايه، يعمل لها بيرنينج للليبتس او الفاتس الدهون اللي موجوده في جسمي. يبقى اللي عايز يعمل رجيم او دايت يبتدي اول خطوه ستوب ايه، starchy and ايه sugary or carbohydrates food. Okay. How can you test starch? Starch can test by iodine solution. Iodine solution used in the test starch and change the color from yellow or brown according to the concentration of iodine solution. احنا ما بنشتريها من الصيدليه صبغه اليود بيبقى مكتوب عليها تركيز معين. ف according to its concentration الكالر بتاعها من yellow ل brown change to blue. ودي سهل تعملها في البيت. احنا هنجيب a slice of potato ونحط عليها a drop of iodine solution or betadine لو احنا عندنا في البيت، هنلاقي at the same time change the color to blue. هناخد بس كام question كده choose مع بعض. Number 1 the ratio of carbon, oxygen, hydrogen element in the monosaccharides is. احنا قلنا ان النسبة CHO كام 1 to 1، بس هو هنا عمل تريكاية في السؤال، مين عارفها؟ يس هو بدل عمل لنا كربون اكسجين هيدروجين، يبقى انا هقول ايه 1 1 2، يبقى انا هختار نمبر دي. اوكي نمبر 2 which of the following molecules is considered a disaccharides. disaccharides يعني two molecules of monosaccharides. في نقطة بقى انا ما قلناهاش اللي هي how can two monosaccharides combine with each other. monosaccharides combine with each other by removal a water molecule. لازم اعمل ريموفال للموليكولز اوف ووتر، كل 2 مونوساكرايدز ريموف 1 ووتر. يعني انا ما ينفعش هنا تبقى الانسر بتاعتي سي 12 عشان هو المفروض ان الشوجر الواحد او المونوساكرايدز الواحد او الجلوكوز الواحد السامبل بتاعه ايه سي 6 اتش 12 او 6. طب انا عايزه 2 يبقى سي 12 اتش 24 او 12، لا رونج. امال ايه هيبقى نمبر سي سي 12 اتش 22 او 11. طب فين التو هيدروجين اللي ناقصين والوان اكسجين؟ طلعوا على شكل ايه اتش 2 او، طلعوا على شكل ايه اتش 2 او. يبقى الدايساكرايدز عشان يحصل لازم كل 2 يعملوا ايه ريموفال ل 1. في الامتحان ما بيجيبهمليش 2 بقى، ساعات يقول لي مثلا if you have 10 monomers of monosaccharides how to combine او by combination removal كام water molecule. اقول له طب انا الاسهل بالنسبه لي بقى لو طب افرض قال لي 100 مثلا، طب انا هعمل ايه؟ قال لي بسيطه جدا، انا حطيت لها رولز بسيطه كده ممكن نمشي عليها. هنقول number of molecules minus 1 number of molecules minus 1 هيطلع لي number of water molecules remove او release سوري. يعني انا هقول انا عندي كام 10 monomers يبقى 10 minus 1 يبقى 9 water، يبقى انا هعمل removal ل 9 water. طب انا مثلا عندي 100 minus 1 يبقى انا هعمل removal ل 99 water molecules. تمام يا شباب؟ يبقى ازاي اعرف الووتر molecules اللي خارجه؟ اعمل number of monomers minus 1. طيب the last one which of the following is considered the source of energy that's produced inside the mitochondria. mitochondria ده الاورجانيلز اللي مسؤول عن الانرجي. احنا قلنا اول ما يقول لي energy يبقى الايه الكاين بتاعتي مين ATP صح، بس هو بيقول لي مين السورس اللي بيديني الاي تي بي. اقول له اللي بيديني الاي تي بي هو الجلوكوز، يبقى اللي بيديني ايه الاي تي بي هو مين الجلوكوز، لان الجلوكوز هو اللي بيعمل بريكنج ويديني مين energy in the form of ATP. يبقى هو هنا ما قاليش in the form of، هو بيقول لي مين السورس اوف انرجي، اقول له الجلوكوز، يعني مين السورس اوف انرجي الجلوكوز. وشكرا ويا رب يكون فهمنا الدرس بشكل واضح، وان شاء الله باذن الله we will complete the other lesson. Thank you.